كثيرا ما تكلمنا بعدم عودة النازحين. هذه ستكون قنبلة موقوتة، لكن مع الأسف الحكومة لن تعي ماذا تعمل بهذا الأمر. اليوم أكثر من 2.5 سنين وديالى تتشرف بأن تكون هي المحافظة الأولى بطرد داعش وتنظيفها من داعش، لكن لحد الآن لم يعود أهلها إلى هذه المناطق، وهذه دليل على أن هناك تغيير ديموغرافي لهذه المحافظة أو إصرار على التغيير الديموغرافي لهذه المحافظة. أنا أتكلم بمحورين. الأول أنه من يراهن على أن يعمل تغيير ديموغرافي في محافظة ديالى فهو واهم، لأن ابن ديالى يحن إلى مناطقه كحنين الإبل إلى المراعي، سيعود اليوم أو غدا، سيعود إلى مناطقه. لذلك عليهم أن لا يراهنوا على تغيير ديموغرافي لهذه المحافظة اللي رغم كل الظروف اللي مرت عليها وكل الصعاب نسيجها المجتمعي لحد الآن قوي، ولحد الآن النسيج العشائري يتباهى به أهالي ديالى من خلال تفاهمهم ومن خلال تقاربهم ومن خلال وقفتهم جميعا ضد هذه المؤامرات أو هذه الإجراءات التي تحاك على هذه المحافظة. هذا من جانب. من جانب آخر، اليوم المناطق الغير محررة أصبحت مناخ مناسب لعودة داعش إلى بعض هذه المناطق للتهيئة والاستحضارات اللوجستية والقيام بهجمات هنا وهناك على بعض مناطق محافظة ديالى. لذلك على القائد العام للقوات المسلحة أن يعي بأن هناك خطورة كبيرة تتعرض لها هذه المحافظة بسبب عدم عودة النازحين إلى هذه المناطق، مما جعل هذه المناطق مناخ مناسب إلى داعش. عليه بعودة النازحين وعليه بتقوية هذه المناطق لكي يكونوا جدار صد لمثل هذه التحركات لفلول داعش أو هذه العصابات الإجرامية. اليوم أيضا بعودة النازحين يقطع الطريق أمام العصابات الإجرامية التي تقوم بالخطف والقتل في محافظة ديالى، لأنه كثير من هذه العصابات أيضا تتخذ من هذه البيوت المهجورة مقرا لها توقيف أو سجن أو موقع للاختطاف المواطنين لمساومة أهاليهم. هذا الموضوع يدق ناقوس خطر كبير. أيضا هناك اشمئزاز وهناك رفض كبير جدا من أهالي هذه المناطق الذي يعيشون بالمخيمات وبدورهم محررة. هناك رفض لهذه الواقع، وعلى الحكومة أن تعي هذه الخطورة قبل فوات الأوان.